هلا، اشتركوا قبل لا تشاهدون الفيديو، طلع الفيديو، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس حتى لو كل شيء يصيركم جديد مع التوضيح. طبعا في هذا لكم اخر الاخبار نوضحها لكم من الصبح لحد الان، نشترككم العطر بالمحافظات اللي تعطر والى اخره. المهم اخر محافظة هسه عطلت اللي هي محافظة النجف، بذلك صار انه 14 محافظة معطلات الدوام، يعني انه يوم غدا الثلاثاء اللي هي يوم 3 في الشهر الواحد، نقدر نقول انه لحد الان هي اصلا عطله رسمية بجميع المحافظات عدا محافظة ميسان وعدا محافظة اقليم كردستان، اما البقية كلهن عطله. لذلك راح نقول لكم شنو ياهن المحافظات اللي عطلن يوم غدا الثلاثاء ان شاء الله. هي البصرة وواسط والديوانيه والمثنى وذي قار وبابل وديالى وبغداد وكربلاء والانبار ونينوى ودهوك وكركوك، وكذلك اخر وحده اللي هي هسه اجت اللي هي النجف. صارن 14. طبعا بقت فقط ميسان، قلنا لكم الما معطلة لحد الان، فقط محافظة ميسان ومحافظة اقليم كردستان وبس، اما البقية الكل شنو معطل. نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. احنا اي خبر اي قرار نشرك واضح لكم بالتفصيل. لا تنسوا اللايك والاشتراك وانتظرونا شيء جديد لكم مع التوضيح.